أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا وما سبحان الله. وما
سبحان الله سبحان الله بسم الله الذين يبلغون رسالات الله سبحان الله الذين يبلغون رسالات ويخشونه ولا يخشون سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله وكفى ما سبحان الله وكان الله بكل شيء وكان الله بكل شيء عليما ما وكان الله بكل شيء عليما
سبحان الله. وكان الرحمن خلق الإنسان علمه البيان. سبحان الله. ألا
سبحان الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما سبحان الله. فبأي
فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم.